عليكم، معاكم هبه. اليوم جبت لكم ابن طاجين الزيتون غادي تسيوه، طاجين زيتون تاع العراس. هذه هي ال recette اللي يديروها في العراس، وتذوقوا هذيك الزيتون يجيكم بنين وهذيك البنه تلصق لكم في فمكم وتبغوا باش ديروه في الدار. اما نقول لكم هذه هي ال recette، تبعوا هاد les étapes خطوة بخطوة وتشوفوا البنه كي دايرة غادي تحصلوا عليها. في طاجين درت شوية تاع دهان مع شوية تاع الزيت، غادي نخليهم يحموا ومن بعد غادي نحط عليهم les morceaux تاع اللحم. انا هنايا درت هاد الطاجين تاع اليوم درتها بالبقري، نجمو ديروه بالدجاج نجمو ديروه بالغنمي، l'essentiel لازم اللحم مهما كان النوع تاعه، l'essentiel ما ينديرش واحد ما ينديرش بلا لحم، لازم اللحم. الحاجة الاولى اللي غادي تمدلنا بنه بزاف بنينه في هاد الطاجين اللي هي تقليه تاع اللحم. هنايا اللحم ما لازمش نديروه directement مع البصل و les épices، لا لازم اللحم يتقلى وحده. راكم تشوفوا حطيت اللحم تاعي وراني نقلب فيه على كاع جواهي حتى شتاه بلي تحمر وتقلى. هذا السر الاول تاع البنه تاع طاجين الزيتون، c'est que غادي كي يتقلى اللحم غاية وحده في هذاك الزيت والدهان غادي يمد لنا البنه تاع اللحم، وهكا من بعد الزيتون كي تذوقوه غادي تستبنوا هذيك البنه البنينه تاع اليدام تاع اللحم. كي تقلى لي اللحم زدت عليه حبه بصل كبيرة ونروح دروك نزيد les épices. درت الكركم، رشه خفيفة تاع الزعفران، ودرت الحرور هذا وشوية سكنجبير. هذا ما درت فيه parce que هاد الزيتون تاع اليوم غادي نديروه قلت لكم كيما تاع العراس ما يديروش احمر، يديروه مرقه بيضاء شواله. انا نبغي toujours ندير هذيك الرشه تاع زعفران والكركم باش la couleur تاع المرقه تاعي ما تجينيش بيضاء تجيني صفراء. وزدت القرفه، هنايا نديرو عود تاع قرفه، انا كانت عندي قرفه مفتته تما هادو درتهم قياس هكا عود تاع قرفه، ونخلي اللحم يزيد يتقلى حتى نشوف هذاك البصل كاع داب وتقلى غاية، ونشم هذيك الريحة البنينه تبدا تطلع من هذاك اللحم تاع les épices وتاع قرفه وتاع اللحم وكاع. دروك نروحوا للمرحلة الزاوجه واللي هي كيفاش نخثروا هاد الطاجين. شوفوا هنايا راني غير نحرك ونعاود à chaque fois باش نضمن باللي اللحم تاعي والبصل تقلاو غاية. شوفوا هنايا البصل راه داب كاع، وهنا ثاني لازم تقليه في الطاجين الزيتون، لازم تقليه، لازم نقلو غاية. كل ما قلينا غاية كل ما كانت عندنا نتيجة مليحة اكثر واكثر. دروك غادي ندير مغرف كبيرة تاع فرينه. كي تقلات لي البصله مع دوك les épices ونشوف بلي اللحم تاعي ثاني تقلى غاية، غادي نحط مغرف كبيرة تاع الفرينة. وال rôle تاع الفرينة هنايا هي اللي غادي تخثر لي هذيك la sauce تاع طاجين الزيتون. كاين بزاف اللي ما déjà انا ما كنتش ندير الفرينة surtout كي نديرها هكا مرقه حمراء وكاع ما يسحقش فرينه شواله. هذه ال recette لازم نديرو فيها الفرينة، وقلت لكم غادي تصيبوا واحد البنه ما تامنوش نقول لكم كيفاش تخرج. درت هنايا زوج حبات تاع زروديه، يعجبني ال goût تاع زروديه في الزيتون شواله ما نبغيش ناكلها معاه، تما نبغي نرميها هكا حبات غير باش تطلق ال goût تاعها، ومن بعد كي طيب غادي نقلعها ما نحطهاش. واللي يبغي ياكل زروديه مع الزيتون يقطعها des rondelles ولا des morceaux ولا كل واحد كيما يبغي. انا قلت لكم درتها حبات parce que نبغي غير ال goût تاعها تطلقها ونقلعها من بعد. هذا مكان. هنا راني درت شوية تاع الماء، غادي تشوفوا بلي هنايا déjà الماء راه ثقيل ما راهش قاعد خفيف. دروك غادي نمرق، انا ما درتهاش في الكيكوطه طيبتها غير في الطاجين. نمرق قياس ما يتغطى عليه الماء ونخليه يغلي. كي يبدا يغلي غادي نجي هنا نرمي زيتون، وزيتون هنا انا ما نغليش زيتون، انا ما نبغيش نغلي زيتون. كي نغلوه غادي تروح كاع البنه تاعه، غادي تروح la couleur بزاف صوالح. زيتون كي تشروه toujours غسلوه زوج خطرات وديروه في الماء وحطوه في الفريجيدير وقعدوا هذاك الماء تبدلوه à chaque fois. غادي وحدكم كي تذوقوه تلقوا بلي هذيك الملوحيه والمروريه كاع راحوا وتولي البنه تاعه مليحة. هنا انا الملح نسيت ما درتهش مع les épices، درته دروك شوالا ديروه في الاول غير انا نسيته. ودرت زوج علفات تاع تمر parce que قلت لكم مانيش دايرة كيكوطه، راني مطيبه غير في الطاجين باش اللحم تاعي يطيب. ونقص عليه شوية للنار ونخليه حتى يطيب وحتى نشوف اللحم تاعي باللي طاب. وهذا هو ال recette تاع اليوم، سيوه غادي يعجبكم. بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، بقاو على خير.